حدثنا ابو عاصم حدثنا زكريا بن اسحاق عن يحيى بن عبد الله بن سيفي عن ابي عمار عن ابي عباس رضي الله تعالى عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذ الى يمن. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن بھیجا. دوسری سند حدیث سے حدثنا محمد بن بشار حدثنا عندر حدثنا شعبة عن علي حسين والأشت بن سليم سمعنا رسول الله بن هلال عن معاذ بن جبل قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد؟ قال الله ورسوله أعلم. قال أن يعبدوا ولا يشركوا بي شيئا. أتدري ما حقهم عليه؟ قال الله